كل ما تطلع رغد صدام حسين بلقاء تلفزيوني يقومون يطقطقون. طلعت رغد، يما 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 طلعت رغد، يما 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 يما. بعدها ما حكت، بعدها بس نزلت برومو، بعدها بس نزلت مقاطع، ما حكت. طلعت رغد، عزل عزاش تيسير، طلعت رغد، يما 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 يما. زين، ايش بيكم خايفين من رغد؟ ليش خايفين؟ يعني شو راح تسوي؟ هسه اذا كنا نقول ابوها عنده سلطة ونظام ودكتاتور ونسوي ونقول هذا الكلام كله ماشي. زين رغد هسه ايش عندها؟ ها قاعدة خارج العراق، حتى حماية ما عندها، قاعدة خارج العراق، تمام؟ وكل فترة تطلع لها بكلمتين. ليش ترجفون؟ هاي ميليشياتكم واحزابكم وروحوا تعال، خايفين من مرة؟ هزتكم مرة بحكايتين بس قالت اني راح ارجع. عزة انفضحنا ولينا، ماكو، الكل يختض، الكل يرجف. ليش؟ من شنو خايف؟ شو راح اسوي لك؟ خايف من شنو؟ فلوس العراق. اخذ لك زلم مدفونين ويخوفون، اخذ لك زلم مدفونين، اخذ لك زلم مدفونين، يمسك سبحة القلوب.